طيب نمسك العقل يا رجالة، نمسك العقل كده ونقول مساء الخير عليكم. في الأول عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة وسعادة. دلوقتي كابتن عادل القيعي بيلمح على موضوع المراهنات وغسيل الأموال اللي بقى موجود في الكورة، واللي بصراحة بقى موضوع بايخ قوي، وموضوع يعني ايه، موصلنا لنتيجة مش حلوة. نتيجة مش حلوة. ايه يا احمد، ايه الحوار؟ لا احنا عارفين موضوع المراهنات ده من زمان، وعارفين ان في مراهنات والكلام ده كله، ولكن ان هو كابتن عادل يطلع يقول لك ان خسرت السوبر، موضوع المراهنات ده سبب منها، يعني من اسباب خسارة السوبر موضوع المراهنات ده. فالموضوع بصراحة يعني ايه، مش بلعه، مش قابله. انا كاهلاوي، كراجل اهلاوي، مش قابل ان انا اطلع اي مبررات والسلام لخسارة السوبر. قلتها كتير قبل كده. خسرنا السوبر، خلاص خسرناه، خلاص ما كناش موافقين في اليوم ده، تمام. التحكيم جه علينا شوية، تمام. اللعبة ما كانش في احسن حالاتها، تمام. المدرب كان عنده اخطاء، تمام. كل ده تمام ومقبول جدا على فكرة. فكرة ان انا كاهلاوي ما بقبلش الهزيمة، دي موجودة، ولكن ده مش معناه ان انا مش هتهزم. يعني ما بقبلهاش، بس هتهزم وانا عارف كده، ولكن مش هسلم ليها. مش هسلم لان انا عارف ان انا هتهزم، مثلا ان انا هيجي عليا وقت وهتهزم وهخسر ماتش وهخسر بطولة. مش هسلم لها. انا عايز كل بطولة اكسبها. فهي عقلية اهلاوية كده، صعب ان انت تفهمها، تمام. يعني فهمها بيبقى صعب شوية، ولكن ان يطلع واحد مسؤول في النادي الاهلي يطلع مبررات للهزيمة، فدي انا مش قابلها. مش قابلها ولا جاية معايا سكة. تقول له مراهنات بقى، تقول لي غسيل اموال، قول اللي انت عايز تقوله، مش هيدخل دماغي، مش هقتنع بيه. يا جماعه عيب، عيب بجد والله، عيب بجد والله لما النادي الاهلي تبقى هي دي اسبابه للخساره. يعني عادي جدا، خسرت قول انا خسرت، كنت مقصر في الحته الفلانيه، بس خلاص، موضوع سهل. انا بس واخد دي على كابتن، على ما عنديش محدش يزعل مني والله، بس ده رايي يعني، ودي وجهه نظري.